باغي installer واحد ال VPN دابا في هاد اللحظات في الليل، وانا نمشي حليت Ubuntu، حليت ال terminal، باغي نسيتابي كلشي manuel، ويقول لي الصديق ديالي: حبس حبس، الامور ما كدارش هكاك، ما بقاتش كدار هكاك. هي يقول ل Claude شنو باغي دير، هو غادي يدير. الشباب، هاني درت لي خاطرو، عطيت ل Claude، هاني كتبت ال request ديال داكشي اللي باغي ندير. ها ال terminal خدام كي exécuter، كيدير كلشي، انا ما كندير والو. الدراري، ها ها الدراري، vraiment انت الشباب. By the way، قلت لي انا موالف كندير Ubuntu، قال لي احسن لك Debian. قلت لي ما باغيش شي حاجة تفاجئني. قال لي حتى حاجة ما تفاجئ، كنت عطي الخدمة ورجع للور. الشباب، vraiment داكشي اللي قلت لك المرة ديال انت ك développeur وداكشي اللي كتعرف هو اللي غادي يخرج عليك في ال futur، لان داكشي اللي كتعرف هو اللي كيليميتيك. انا وقت ما بغيت نسيطابي شي VPN، اشنو كندير؟ كنمشي كنحل ال terminal وكنبدا تندير كلشي راسي من A حتى Z. دابا الشباب، you don't need to. عليها كنقول لك الدراري، في ال futur الواعر هو اللي ما قراش بزاف، الواعر هو اللي ما عندوش واحد المعطيات déjà، لان انا ديما كيليميتيونا هاد المعطيات هادو. تنجي تنبغي نخدم بديك الطريقه، ندوز من ديك الطريقة القديمة اللي كنت كندوز منها. هي انا مريح مع دابا، مريح حدا في القهوه، مريحين هنايا، ويقول لي: معلم، الامور راه ما بقاش كدير. شكون اللي كيصحح ليا؟ علاه تنقول لك اكيد developers، في اخر الايام ديالك غادي تلقى الاستاذ ديالك اللي كيقريك ما عنده حتى علاقة بال dev وما عنده حتى علاقة بال tech. قلت لي عكزت نكونيكتي Claude لل serveur، قال لي لا، بلا ما تحل ديك الخدمة اللي بغيتي دير، حل ال terminal، هي حل ال terminal في الكروم وعطية l'accès من الكروم، هو غادي يدير كلشي.